Sarah said we went out last night. طيب ثانية واحدة، هو أنا هعمل إيه؟ أنا عايزة أقول إن الكلام ده أول حاجة بتاع مين؟ بتاع سارة مباشر. طب عايزة أفتن بيه. يلا Sarah said، سارة بتقول we تبقى they هم. اوكي سارة بتقول إن هم. اوكي يبقى we تبقى they. يبقى Sarah said فك أقواس التنصيص واربط الكلام. هنربطه بمين؟ برافو عليك that. Sarah said that she. اوكي احنا الجملة أصلا اللي سارة قالتها كانت زمن إيه؟ past simple. ارجع خطوة أكتر من كده يبقى past إيه؟ perfect. يبقى Sarah said that they had gone out that night. Okay. Number 3. John said I am coming now. جون بيقول يا جماعة أنا جاي دلوقتي. اوكي طيب ده كلامه طالع من بقه. اوكي أنا عايزة أخد بقى كلام جون ده وأروح أقوله للشلة بتاعتنا. اوكي أقول لهم يا جماعة جون جاي دلوقتي. اوكي على ما خدت الكلام ولفيت بيه لفة. اوكي كان الوقت اتغير والزمن وكل حاجة. يلا بقى نعمل ايه؟ نفتن بالكلام. John said فك الأقواس، فك كلام جون ده خالص، عايزينه ايه؟ ندخله في الايه؟ في الفتنة. that. اوكي John said that he. هو الزمن اللي جون اتكلم بيه كان ايه؟ كان present ايه؟ continuous. ارجع ورا كمان يبقى past continuous. يبقى he was coming. طيب now دي تبقى ايه؟ then. يبقى الجملة على بعض John said that he was coming then. اوكي جون بيقول يا جماعة هو جاي دلوقتي.